بونوم ديم، نهاركم سعيد. سنستمتع في هذا الفيديو بالحديث عن هوراي إت ديس إت تيمبوس، الساعات واليوم والوقت. عرف الرومان عدة أنظمة للتوقيت اليومي من ضمنها نظام 12 ساعة، ولم يعرفوا أبدا نظام 24 ساعة، فقسم الرومان الليل إلى 12 ساعة والنهار إلى 12 ساعة أيضا. قرئت الساعات كالتالي: ففي ساعات الليل نبدأ بالساعة الأولى ويوضع خلفها كلمة ليلا، وهكذا حتى الساعة 12. هورا بريما نوكتيس، هورا سيكوندا نوكتيس، هورا ترتيا نوكتيس، هورا كوارتا نوكتيس، هورا كوينتا نوكتيس، هورا سكستا نوكتيس، وهي ذاتها ميديانوكس أي منتصف الليل والساحرة للدعابة. هورا سبتيما نوكتيس، هورا أوكتافا نوكتيس، هورا نونا نوكتيس، هورا ديكيما نوكتيس، هورا أونديكيما نوكتيس، وأخيرا هورا دووديكيما نوكتيس. يجب الإشارة إلى أن الرومان نادرا ما استخدموا الساعة 12 سواء صباحا أو مساء، واستعاضوا عنها بشروق الشمس سوليس أورتوس وغروب الشمس سوليس أوكاسوس. أما عز الظهر أو منتصف النهار فكان يسمى ميريديس. وقسم الرومان النهار إلى قسمين: قبل الظهر أنتي ميريديم وبعد الظهر بوست ميريديم. وقد تنتبه إلى أن AM و PM هي اختصار لهذه العبارات، والمدهش استخدامها فقط في الإنجليزية وليس في اللغات الوليدة عن اللاتينية. وإذا سألتني ما الفرق بين ميريديس وميريديم فهي ذاتها، والفرق في علامة الإعراب في نهاية الكلمة لأن ميريديم جاءت بعد حرف جر. أما ساعات النهار فهي ذاتها ساعة الليل، وتستبدل نوكتيس ليلا بكلمة ديي وتعني نهارا، هورا بريما ديي، وهكذا حتى الساعة 12. وعلى غرار اللغة العربية فاللاتينية القديمة كانت غنية بتعابير دقيقة استخدمها الرومان للدلالة على أوقات الليل أو أوقات النهار، وهي عديدة سأذكر بعضها هنا. بريما فاكس وتعني الشعلة الأولى، وخلالها يشعل الرومان الشمعة لإضاءة عتمة الليل. كونكوبيا نوكس، وكونكوبيا تعني سرير، وفيها يذهب الرومان إلى النوم. وقبل الشروق لدينا جاليكينيوم وهو موعد صياح الديك. وبعد توقف الديك عن الصياح ودخوله قرنه ليهدأ يسمى كونتيكينيوم. وشروق الشمس يسمى دي لوكولوم. أما فترة الصباح كاملة فتسمى ماني. وقبل الحديث عن أدوات قياس الزمن عند الرومان سأعطيكم بعض مصطلحات الزمن الرئيسية: سبتيمانا أسبوع، مينسيس شهر، آنوس سنة، فيسبيرا مساء، ديكينيوم عقد. ومن المصطلحات المستحدثة حديثا ولم تكن موجودة زمن الرومان سيكوندوس ثانية، مينوتي دقيقة، سايكولوم التي كانت تعني في ذلك الوقت فترة زمنية وصار معناها قرن، وأخيرا ميلينيوم وتعني ألفية. سؤالنا الأخير: ما هي الأدوات التي عرفها الرومان لقياس الزمن؟ وهل عرفوا الساعة التقليدية؟ لقد استخدم الرومان ساعتين خلال النهار وخلال سطوع الشمس. عرفوا الساعة الشمسية بأشكالها المختلفة، وذلك بقراءة الزمن من خلال سقوط الظل على وجه الساعة، وكانت الساعة تسمى هورولوجيوم. وفي الليل أو خلال الأيام الغيمة فقد لجأوا إلى الساعة المائية، وهذه الساعة تسمى كليبسيدرا أو هورولوجيوم إكس آغوا أي ساعة على الماء. أعرف بماذا تفكرون؟ ماذا لو اختلفت الساعات حسب الصيف والشتاء؟ كيف كان حساب الوقت؟ في الواقع أن مصطلح ساعة هورا لم يكن ثابتا عند الرومان، وكان يتغير صيفا وشتاء، فتصبح الساعة أطول في الصيف وقد تصل إلى 75 دقيقة، وتقصر في الشتاء حتى تصل إلى 45 دقيقة. ويمكن تتبع هذا التغير المستمر خلال العام من خلال التقويم الظاهر أمامكم والذي اعتمده الرومان. Gratias et valete.